اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال، ولك الحمد كالذي نقول وخير مما نقول، ولك الحمد كالذي تقول. اللهم أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد، أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد، أنت فاطر السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد، أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد، أنت ملك القدوس السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد، أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد، أنت لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. أنت المالك، أنت الخالق، أنت الرزاق، أنت الفتاح، أنت المالك، أنت الملك القدوس، أنت الظاهر، أنت الحق ووعدك حق وقولك حق ولقاؤك حق، والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، والساعة آتية لا ريب فيها. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. نعم المولى ونعم النصير، حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير، على الله توكلنا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وبيدك الخير كله علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد على نعمة القرآن، ولك الحمد على نعمة غلوب رمضان. لك الحمد بما خلقتنا، ولك الحمد بما هديتنا، ولك الحمد بما علمتنا، ولك الحمد بما رزقتنا. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا من يعلم السر وأخفى، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. يا سميع الدعاء تقبل دعاءنا وصيامنا وقيامنا ودعاءنا. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، نرجو رحمتك ونخشى عذابك. إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت
ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. يا من رد يوسف على يعقوب، وكشف الضر عن أيوب، وأجاب دعوة زكريا، وسمع تسبيح يونس بن متاع. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات، اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، رب ارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، وأنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظ من بين يدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتي. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم أعتق رقابنا وآباءنا من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر لنا قبل الموت، اللهم اغفر لنا قبل الموت، ولا تحاسبنا بعد الموت، ولا تعذبنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اغفر لهم وارحمهم وآتهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا غفور رحيم، يا سميع الدعاء، يا غفور رحيم، اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إن كان يشهد أنك لا إله إلا أنت وأن محمدًا عبدك ورسولك، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ارحم عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم إنا نسألك من خير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نعوذ بك من الفتنة المحيا وممات، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إبائك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته في علم الغيب أحدا من خلقك أو استأثرت به عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء همومنا.
رب ارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من الصالحين، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تذرنا فرادنا وأنت خير الوارثين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم ربنا إننا مغلوب فانتصر. اللهم ربنا أني مغلوب فانتصر. اللهم ربنا أني مغلوب فانتصر. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ادخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلنا للمتقين إماما. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم انصر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ بلاد المسلمين. اللهم احفظ بلاد الباكستان. اللهم احفظ بلاد الباكستان. اللهم احفظ بلاد الباكستان. اللهم أنقذ مسجد الأقصى من اليهود والنصارى والغاصبين. اللهم عليك اليهود والنصارى. اللهم أنقذ مسجد الأقصى من اليهود والنصارى. اللهم عليك اليهود والنصارى. اللهم انصرهم على عدوهم وآتهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا يا فارج الهم يا كاشف الغم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض ديوننا واشف مرضانا وعاف مبتلانا واقبل صيامنا وقيامنا يا رب العالمين. يا شافي يا معافي يا كافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم وارزقنا إنك أنت خير الرازقين وارحمنا إنك أنت أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرق الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الذلة والمسكنة. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلعة الدين وغلبة الرجال. اللهم إنا نسألك علما نافعا
ورزقا طيبا وحلالا وعملا متقبلا صالحا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.